نزلوا من عندها رأسا، طبقوا قدامي، اطبق اطبق طبقت. نزلوا من عندها ثلاثة عندهم سلاح بكيس ام ثلاثينات بنادق، وواحد عنده مسدس. ايش تردون؟ قالوا اطبق مالك حد يريد نحكي وياك. المهم نزلوني، ضربوني، عندهم صوندات وجلاليق، يعني اذوني بالضرب كلش. بقيت عندهم تقريبا 4 ايام. اقول لهم شنو السبب؟ يقولوا لي انت ليش انت تحكي علينا، وانت حرقت مقراتنا وتطلع تتظاهر علينا، اليوم احنا نريد نكتلك نموتك. حلفت لهم، رديت قلت لهم بعد ما اطلع انا، يعني شفته. قالوا مثل ما جبناك هسه نقدر ما نجيبك اذا شفناك، لو صورناك لو لجحناك بالحبوبي احسب هاي اخر ساعة من عمرك.